السؤال ديال الحلقه: شنو هي الشهيوه اللي كتعجبك في رمضان؟ الشهيوه اللي عزيز عليك تضربها في رمضان. انا اللي عزيز عليا نضرب في رمضان الاصدقاء الكفته، كفته مقليه. شنو هي الشهيوه اللي كتبغي تضرب اخاي وائل في رمضان؟ ما عنديش شهيوات في رمضان، كنخليهم حتى لورا رمضان. واحد الكلينيكس لقيتو هنا ديال شي واحد كان تيدير شي حاجه، جابو الله. يقول لك كيدير به شي حاجه، جاب والله. والله. عرفتي شنو؟ وكيهز فيه بيدي. اخويا. شتي اللي غادي؟ حتى اسامه. اسامه ريح، ما بقى والو. كل راه طاح. حتى شو الكلب كيعيش كيضرب الصوص. تهلا. Bon رمضان، تهلا. سير خويا. لقى شكون باقي ما 7 الصباح. او الزوز فروك قال لك. لقى شكون باقي ما 7 الصباح، كمل. نتحركوا. الزوز فروك قال لك تهلا. هذا ما بقاش غيمشي هذا الكلب هذا، خلاص صافي راه سالينا. الكلب. سالينا سالينا. سالينا اخويا. Yeah. Free that soul, huh? Boom, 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 boom. Free that soul，随着灵魂飞舞到我的每个国。 الله عليهم. والو اخويا. مرحبا والسلام عليكم اصدقاء الاعزاء. دابا راه قرب رمضان، تيخصنا التحضيرات ديال رمضان. انا غنقاد الشباكيه، ولكن ما غاديش نقاد الشباكيه اي شباكيه، شباكيه ديال الشباكيه. انا غنمشي للغابه، اعماق الغابات، وغنصنع الشباكيه في اعماق الغابه. انا هز معايا تما ال matériel ديالي وهز معايا الشوا، غنمشيو نشويو في الغابه وصافي، ونقراو الكتوبه ونطيبوا براد وهادو معدات الشباكيه. وكيدوي بحال الفواسه. فهمتيني؟ راهي الشبكة ديال الشباكيه ديال باش نشبكوا الشباكيه وصافي، كلشي كاين تما. وهنا بعض المشتريات اللي غنمشي نشريها. يلا نشدو الطريق نمشيو للغابه، ناكلو الشوا ونشويو الشباكيه، نشويو الشوا ونطيبو الشباكيه. وعلى angle ديال حنا وصلنا الاصدقاء للغابه، هذه هي الغابه. شو ساكن في الرباط؟ تماره ولا سلابين؟ تمارة. تامسنا. حنا دابا نقلبوا على تامسنا، شي بلاصة طريق تكون تامسنا. مزيانه فين نمشيو نطيبوا الشباكيه على خاطرنا. يا حي لازم. نجيب هاد الزوز هذا تيضرب البيضة ولا شي لعيب، ما يمكنش. اصوات والعصافير وتزحزح. واخيرا صافي حنا صيبنا الخويمه دابا، الخويمه تقادات، خصها تقال بالحجارة وصافي. تقال ديك الصنداني اللي عنده، تقال احسن من الحجر. والحجر رانا شي حاجة راه بنيتها شي راه مولاي، تنقنتو الحجيرات. زوينة زوينه. باش ما بقاتش الطير هادي. ورانا هادي هاني هاني. دابا مزيان، دابا القضية مزيان. يلا نشعلو هاد الشي هذا. خصني شي كلينيكس وزويته بلديه وعويدات. واحد الكلينيكس لقيتو هنا ديال شي واحد كان تيدير شي كلينيكس. حاجه، جابو الله. يقول لك كيدير به شي حاجه، جاب والله. والله. عرفتي شنو؟ وكيهز فيه بيدي. ولقيتي تما غتشعل بيه عافيه، واو غتشوي عليه، واو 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 واو. راه بالسيف اخويا مازال حقلو هكا داير، حقلو هكا داير. اللي زويته ما يبقاش فيه الميكروب، العافية كتقتل الميكروب. حتى ميكروب راه قتل بنادم تما. يا عيله زوينه. اجي اخو اجي اخويا، عليه زيت العود باش كيشعل وليدي داكشي. زيت العود كتصلح لكل شيء، شعل بها المجمر، طيب بها، ديرها في البيصارات، تفطر بها في الصباح، everything. البريكه عندي بريكه ولكن شاك فيها ناقصه، ما بغيتش نغامر وانا نجيب الوقيد باش نهني الوقت. بسم الله. اوه هذا راه الشعلي، الوقيد اصاحبي، الوقيد c'est très important. وراه عندي انا بريكات تما، ولكن بريكات شاك فيهم. ها انت دابا هاد البريكات راه ما خدامينش، اي ما تعولش عليهم. غادي نطيبو في الاول واحد البريريت ديال اتاي ياك، وغادي نبداو نقادو في الشباكيه، ومن بعد عاد نتغداو بالصوصيط، نديرو الشوايه ديك الساعة، نشويو الصوصيط، صلاة والسلام. هادشي اللي كاين. راه نديوه لهيه الاصدقاء باش يضربوا البرد، باش يشعل مزيان. هنايا غيضربوا البرد غيشعل. العسل لقيتو رخيص العسل. ها هي جبت واحد السطيله ديال العسل، اش الشباكيه بالعسل، ما شباكيه ما بيكان. my God، هما دايرين فيه واحد البراد ديال اتاي، donc غنطيبو اتاي بالعسل ان شاء الله، لحقاش العسل سكوار. هذا عسل مسدود، خليني من داك اللي تيكون ديال البياس، هذا واعر، هذا سكوار سكوار صاحبي سكوار. صافي تقدينا خبيزه، تقدينا خبيزه بدرهم، وهذا صوصيط رابعه بشي 150، donc اقل من 10 دراهم باش نتغداو. صوصيت شحال؟ والله ما سمعت. 150 ريال. 150 ريال رابعه ديال اش هاد الصوصيت؟ نص كيلو ب 300، كيلو ب 60 درهم، صوصيت ديال la dinde. الصوصيت ديال الحنش هذا. كتحب الصوصيت ديال اللحم. كريم كنتي كتغدى بحال هاد اللعيبات مع اخونا في الله ياك؟ Every day، ولكن ما كناش كنتقداو 150 ريال، كنتقدى 70000 في الصباح، 80000 في العشية. قول هنا ما عندنا نديرو به دابا. دابا رانا واحد البراد داتاي، ولكن اتاي بالعسل على الاخر. براد عنده غير البروس هذا قديم. هادو الكتب باش نقرا صافي، وهذا ال matériel كامل. المدلاك ما عنديش المدلاك، انا جبت بزاف تاع المداليك. ما عنديش المدلاك، جبت بزاف تاع المداليك. هذا راه ما جايش اخويا يساوي الشباكيين، هذا راه جاي كيقلب في الغابة على ما يدلك. بزاف ديال المداليك، شي كيرفس وشي كيدلك. ها واحد القصبة، ها واحد الحديدة، ها واحد القرع، واحد الحديدة. داك اللي ما يصلحش نجربو الاخر. Alright that's it. اول حاجة باش كدير الشباكيه تدير واحد الغربال ياك، وتدير فيه واحد البركة ديال الفورس. ها هي واحد البركة ديال الفورس. يخ بزاف. بعد ما كدير هاد الفورس هذا تدير ما يسمى بالقرفه. تدير معلقه ديال القرفه بالضبط. ها هي معلقه القرفه. ها انت هادشي خصو يكون مقاد. بعد ما كدير معلقه ديال القرفه تدير الخميره ديال العجينة. كديرها واحد شوية د الخميره ديال العجينة باش كتطلع العجينة، فهمتيني؟ لان كاين بزاف نتاع الاشخاص كيقول لك اودي الشباكيه صعيبة صعيبة، ما صعيبة والو. هادشي شوية تاع الخميره باش تخمر، بركة بركة صاحبي بركة مع الشيطان. الصافي بعد ما درنا الثلاثة نتاع العناصر تنغربلوهم عليها، تنخلطوهم وتيتغربلوا باش كيطلعوا داك الحبيبات كيبقاو تما باش ما يقطعوش لنا العجينة. هادو ما خصهمش يهبطوا، تيهبطوا هذاك الحبيبات الصغار وصافي. هاد الحبوبات هادو ما عندنا ما نديرو بهم صافي صافي. حنايا العجينة داكشي ديالنا الخليط وتتميكسي داكشي. هادي راه اول مرة تنجرب انا الشباكيه، ولكن نتعلموا صافي. دابا بعد ما قدينا اللعيبات ارانا السوائل، كتاخذ المزهر. ها هو المزهر السوبير، ديك الريحة الحلوة، قطع الريحة الحلوة. ها واحد البركة ديال المزهر. انا صافي بعد ما درنا كويس نتاع المزهر تنجيبو واحد شوية نتاع زعفران وتنديروه في كاس. هو normalement انت كدير الماء، انا ما غاديش ندير الماء، انا غادي ندير المزهر. دابا القضية بدات كتصفار. غتناخذوا واحد المقيله الاصدقاء، ياك تنديروا فيها زبيده. فين هي زبيده؟ ها زبيده، غنسخنوها باش نلوحوها حتى هي هنايا مع السوائل. دوبي يا زبيده دوبي. غنخويو دابا الزبيده ديالنا بشوية بالعقل. غنديرو زيت العود. ها زيت العود، تقدر دير الزيت العادية ولا تخلط زيت العود مع الزيت العادية. قلت لكم زيت العود كدير في كل شيء، اي حاجة دير فيها زيت العود. وانا سخنت، الاصدقاء، خصني نحيد. دابا بان ميكسيو. دابا خدم، كتحس بالريحه الشباكيه بطلع. كيدبير وليت صيفط لي التراكات يميكسيهم ليك، انا عندهم على الميكساج. والله ما كرهتش، والله ما كرهت. عندهم على الميكساج. خلصوا شوف. يقول لك يديرها والله يتعلم. والله الا يقول لك وين فيسبوك يدير عليك فيديو. واش بغيتي غتشهر اصاحبي؟ هو مخترع في المغرب، هو ويلي دوك الفيديوهات اللي صايبه ماشي فاش صايب بازوكا. شتا ماشي باش عرفت الهي باش دار الغاز، دار الغاز بلا الصابون. شحال فيه العافية. شحال شحال الاخر. انت مسخور. كان كيدير شي تجارب حلقيه صاحبي. هربان هربان. وداك الشيء الريحة الزهر. المهم هذه هي الشباكيه ديالنا الاصدقاء. دابا غنقطعوها الى مورسوات، الاول الثاني الثالث. دابا خصنا ندوزو للدلك. فين ندلكو؟ ندلكو هنايا ولا كيفاش؟ لا هادي ما تصلحش، هادي غندلك فيها غطردك. خصني واحد الخشبة جبتها معايا. المهم هادي هي الخشيبه ديالنا الاصدقاء، غنبقاو نشدوها بحال ما كنا ونطلقوا العجينة. صافي ها انت العجينة ديال الشباكيه كتكون مطلوقه، ما تخافش منها، فهمتيني؟ ظريفة حنينه كما نقول، رطبه. راني شي مدلك تيبان لي غندلك بهاد القرعة هادي، نشوف على الله. بسم الله. ماشي. ها انت بلا مدلك بلا استحمص، ها قريعه ودلك. كاين اللي تيقول لك انا خصني نمدلك، الا ما كانش المدلك ما ندلكش، ماشي ضروري هادشي. دابا تنشدو العجينة تنطويوها بحال ما هكا، هي تنطويوها بحال ما هكا وتنحطوها في واحد الميكه باش ما تكرمش. ها هي واحدة اخرى، راه اخر حبه. المهم هادشي هذا نخليوه هنايا، فهمتيني؟ ويرتاح واحد شوية، ويمشي يمشي شوية ديك، ونمشي نطلع انا على البراد 50 ريال، وغادي نجيو نقطعو الشباكيه. بسم الله. ما عنديش الاصدقاء السكر، غادي ندير العسل بلاصة السكر فاتاي، لحقاش normalement هذا غير ديال السكر هذا، فهمتيني؟ تيدير 13 درهم رخيص. بسم الله. واحد معلقه. اي كاز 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 كاز. صافي بركة. هادشي بالعسل حبك. اجي بعدا الزوز فروك كيضرب copyright ولا لا؟ باقي كتخشي في وجهك انت. من قبيل اخويا كريش. عيش اوليدي عيش. ولكن صيفط لي message يجيبو. شوف التراب، حق ربيت التراب. اتي معسل شكل فيه بحال فيه الحرمل ولا ما عرفت شنو فيه، بحال ديال العطار العسل، فهمتيني؟ دابا غنبداو الاصدقاء العمليات ديالنا ديال الشباكيه. تناخذوا مثلا وحيده والعجينه الطرخات، كتاخذ وحيده ديال الشباكيه، تتجيب هاد المدلك هذا وتطلق. بسم الله. علاش حنا طويناها؟ طويناها باش كتجي من الداخل مجعبه، فهمتيني؟ باش غتقسم الشباكيه غتلقاها مجعبه من الداخل وعامره بالعسل. وعامره بالعسل. عامر. فهمتيني، وعامره بالعسل. دابا غادي نقطعوا الاصدقاء، بسم الله. انت تتنزل بحال ما هكا وتبدا تقطع. ها هي تقطعت، وبدا تقطع بحال ما هكا، وحده حدا وحده. قتال. والوالده. صافي. الوالدة هادي شافت الشباكيه الفيديو. ديالنا، شوف عشير ناري القضية تزعلك هادشي. المهم ها انت بات تزعلك، كتشد هاد الجوج هادو تطويهم هنايا. انت كتشد، ها انت كتشد جوج كطويهم، وكتشد هاد الواحد تتلاقي ليه اليدين من هنا، من التحت، من التحت، وكتجيبو من هنا. كتجيبو وهنا. ها هي الشباكيه، هادي شباكيه وحده. فهمتوا؟ واش نلوحوها في المقله ونستمروا مع نفس الحاجة. فايت يخدم في مقاطعه. غادي يخلينا بلا شباكيه هاد المرة. كون جبنا معنا البوطه الصغيرة احسن. وهادي هي الشباكيه في الغابة، اش بغيتي؟ الله يرحم والدين، الله يرحم والدين، راه قلبت تودر العصر. صافي سالينا، دابا حنا جاهزين، غادي نقليوها في الطنجره. تقول شي غيسبق الشباكيه يقلي على الصوصيص. غيسبق الشباكيه يا وليدي. حتى شوف راه بلا كيفاش غيدير الصوصيط اسير. ونعمروها بالزيت بالمزيان. شرقوني هذاك ماشي زيت. هي دابا غتعوم هنا الشباكيه. اللوحة وحده وحده، هي كرمات واحد شوية هاد اللوحة. ها انت، ها هي تتاخذ وحيده بحال ما هكا وبا تحطها حدا اختها. ها راه هادي غادي مريقله عشير. ها شي كيديروا ولا شي كيديروا؟ واحد الدبانه ولا نحله. دابا باش غيجي رمضان ما بقاتش هاد الاجواء هادي. لا جا رمضان ما يمكنلكش تخرج للغابه وتضرب هاتي بحال ما هكا، ما يمكنش. خارج رمضان تيفوت رمضان دابا عشية. انا دابا استمتعت قبل رمضان. كيدبي دابا انت ملي كتكون في الاستوديو كدير بحال هكا؟ والله الا كندير بحال هكا. سول اسامة، انا بحال هكذا كنكون بحال زبور ديالي. دابا هاد ال reverb هذا ما vrai صاحبي، vrai vrai صاحبي، هو اللي كيشرب اتاي. انت تضرب اتاي، ماشي انت خصك تاكل ديما من الطلع من الطلع. ها هي بدات تتشتش، ها هي بدات تتشتش، القضية بدات تتشتش. الله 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 الله، خاصني préparer العسل en parallèle باش نطفيها في العسل. ها العسل، اي زكا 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 زكا. هانا صافي، وكتبقى تقلب في الشباكيه ديالك. واحد الكلب جا عندي هنا، اش بيتي نتايا؟ بيتي الشباكيه؟ شم ريحه الصوصيط. شم ريحه الشباكيه خونا. شكرا. شكرا. نجبد الصوصيط وندوقك يا سيدي. انت اش غتذوقوا 150 ريال الصوصيط؟ كاملين المغاربة المغاربة طالعه، كاملين واحد. طالعه الريحة ديال العيد، الريحة ديال العواشر. هذه هي الريحة ديال العواشر، الريحة اللي طالعه من هنا، الريحة ديال العواشر. نعم كي اخويا بخير؟ كلشي ما يتكلم والو. والو اخويا والو والو. كاين الصوصيط. والله الا والله صايبت شي حاجة دابا نعيط لك. مرحبا. ما كانت عندي شي حاجة. كلشي ما يتكلم. جا عندي بوغابه قال لي ذوقني. بوغابه؟ قلت لي راه ما عنديش، حيت انا مازال الاصدقاء ما عندي والو. راه دابا نطفيو في العسل. ها هي اول وحده تتلوحها في العسل. ها انت راه شباكيه شباكيه عشيري. الله الله الله، شو واحد الوحدة كيطلعات، شو واحد الوحدة كيطلعات. ترى تبيعها بدرهم هادي، والله تتبيعها بدرهم. ها انت شو حبك، شو حبك عشيري، شو حمرا. ها هي وتتعطيها العسيله تتعسل. الله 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 الله، واش شباكيه ولا ماشي شباكيه؟ شباكيه. كيدبي صوب دابا خمسة top line ات بحال هكاك. راح اقرب. راه دابا شباكية. نحطو هادو. ها انا عشيري، شباكيه ولا ماشي شباكيه؟ ومجعبه. دير حلوة الموسم. انت داك الجعيبات اللي فيها واحد التقيبات تما راه بها ولا مجعبه. والله الا تنسى ال OBS اللي كيتحل. وجاءت إلي السيدة هورونوتسي بشعرها الأحمر وعينيها الزرقاوتين أمام البحر، وقفت أمامي وقلت لها: أحبك. ديالي. والزيت تقاله. انا اش تمسى الجنجلان ما داروش. سيري مع المعسل. اصبر اصبر، ايش يسالي ايش يسالي ايش يسالي. نو انا حبك داك الشيء مريقل. ها حبك. نديرو ما نتغداو ونشوفو داك السارح الا كان مازال نعطيوه شي صوصيطات معانا. كتفكر دابا هاد الصوصيص هاد 150 ريال ياكل منها هو وغيعطي للكلب وغيعطي للبغابه. واش بقى فيها هاد 150 ريال؟ وراه الفرق اللي بيه دابا هو كاين هو والكلب وبوغابه، انت راه كاين بوحدك كتوازنهم بثلاثة، فهمتيني؟ وانت انا راه 150 ريال وما قدرتش انا. oui راه تتف حالي انا، واش نقول انا صاحبي 105 كيلو متر و90 كتمشى. خاصني بزين. سير اخويا زوز فلوق. ولكن هو راه زوز فلوق. زوز فلوق اخونا زوز فلوق. والله الا مريقل. خاصنا نعيطوا ليه لاس في جالنا. واه شنو غيصايب لنا الشباك؟ لا اخويا بحال هكا هنا. هاك هاك هاك. ورانا اخويا الصوصيط. ضربة. تشوق. تبغي. oui. والصوصيط بدا تيطيب بالخفه صاحبي. بوب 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 بوب. تيبان ليا كواقليت هاد الصوصيطات هنايا. حق الرب. لا. يجيو ملاح. البلاصة اللي كانت فيها بغيتونا هادي. شباكيه راه مزيانه. عاد انا تنمرض راسي بالشوا. ها هو الجنجلان اللي كيتسمى السمسم. معليش. ضروري. سمسم. ضروري، الا ما كانش السمسم ما كاين والو. ها السمسم. ويديك شي قوي. الله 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 الله. الشباكيه تديرها في شي طاسه تتحافظ عليها، ومرة مرة تبدا تجبد شي وحيده وتبدا تقصي. ها انت وقول لي ماشي شباكيه عاوتاني. دابا غنتغداو على خاطرنا ونتكاو ونضربو نص فيه الصوصيط ونقراو شي كتاب ونتركو ونرتاحو مع راسنا. زربت عليها بزربه، ما خداتش مني بزاف ديال الوقت. كاين بزاف تاع الناس كيقول لك لا الشباكيه صعيبة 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 صعيبة. الا كنتي غدير بزاف د الشباكيه، اما الا كنتي غدير غير شي طبيسيل بحال ما هذا غتفطر به في رمضان راه بزربه. قبل ما تودر للمغرب غتكون صيبتي الشباكيه ولا عطا الله عطاه. رانا خو هذاك الصوصيطات هنا. ها واحد اخرى. الزيت والصوص. ايوا اش خلى الكلب والسارع. الديدم. شو الديدم؟ الديدم. بسم الله. هذيك الزيادة راه كطلع لي الدماغ راه. داك الشيء شهيد. شنو كان كيدير فيه؟ تقصي الصوصات. تقصي الصوصيص. بحال هيدا وقع. ضرب الصوصيط هادشي ضرب. راه سقات ليا الشباكيه. كون ما سقات ليا الشباكيه كون ما نقصيوش الصوصيط. والله الا كيشبه لكم بدا كيدير. لا ماشي الكلمة صاحبي. إيه؟ الزوج. خلاص خير. الدراري. مبارك. تصبحون في العالمية تاع الله تهلاو. اش داك الشيء باقي كي وكريم. اخويا. شتي اللي غادي؟ حتى اسامة. اسامة. ريح ما بقى والو. كل رفع الصباح. انت شو الكلب كيعيش كيضرب الصوصيط. تهلاو. bon رمضان. نشوفوكم. تهلا. سير خويا. نلقاكم باقي المس 7 الصباح. او الزوز فلوق قال لك نلقاكم باقي المس 7 الصباح كملوا. نتحركوا. الزوز فلوق قال لك تهلا. هذا ما بقاش غيمشي هذا الكلب هذا خلاص صافي راه سالينا. سالينا سالينا. سالينا اخويا. حرام عليا والله تبغى يهربوا. راه ندوقو عشيري ندوقو هاد الشباكيه هادي. بسم الله. واك واك. Oh my God. شي العسل كيتقطع. هادشي اش درت فيها انا الخميره. باش كدير فيها الخميره كتجي مجعيبه. عاد كدير لها طق كتفرز. خليني من داك الشباكيه ديال الزنقة كيرمه. شوف شتي كي دايرة فيها المسام. ها. So amazing. المهم هادشي كاين اصدقاء الشباكيه ديالنا جات واعرة. رمضان كريم اصدقاء. صافي هذا هو رمضان ما بقى والو. شدوا راسكم. السؤال ديال الحلقة شنو هي الشهيوه اللي كتعجبك في رمضان؟ الشهيوه اللي عزيز عليك تضربها في رمضان. انا اللي عزيز عليا نضرب في رمضان اصدقاء الكفتة، كفته مقلية. شنو هي الشهيوه اللي كتبغي تضربها اخي وائل في رمضان؟ ما عنديش شهيوات في رمضان كنخليهم حتى لورا رمضان. وعز عليا الكفتة. عزيز عليك من الكفتة. حقه. من حقه اخويا. وكريم خويا مايكل. كريم شنو عزيز عليك تضرب اخويا في رمضان؟ في رمضان سحبني شي بلا حاجة اخرى. في رمضان اخويا، في رمضان هادشي راه ديال يوتيوب. هادشي راه.